السلام عليكم les Bliciens، j'espère راكم bien. توحشتكم بزاف والله، وعلى بالي même نتوما توحشتوني. اسكت اسكت علينا، شكون يتوحش جدك وانت تضرب سمانه باش تحط لنا فيديو؟ L'équipe، فيديو اليوم كما قريتو راح نقصفوا مستنقع تيك توك. ايه، كما يقول لك العودة الى الاصل فضيله، ماشي فضيلة اللي تعرفوها انتوما. المهم قررت ندير هذا الفيديو بعد ما لقيت les messages في الانستغرام كامل فيديوهات تاع تيك توك. ايا عرفت بلي راكم توحشتوا القصف تاعي. même اللي عندهم فيديوهات تيك توك ابعثوهم لي كامل في الانستا ولا نحطهم في فيديو. ما نطولش عليكم بزاف، ماذا بك تحبس الفيديو 2 ثواني، تهبط دير تعليق شباب كيما القمر اللي راه يشوف الفيديو. يا عمري يا عمري، les Bliciens، راكم واجدين؟ نبداها. تيك توك ماما. Bon خاوتي، قبل ما تبداو تشوفوا هذه الكائنات تاع اليوم، ماذا بكم تسموا. وين راكم تعرفوا الصلاوات ورانا في عواشير، تسمى الواحد يرد باله. ما كاش على بالي بلي الجن يقدر يتهيأ بصفة بنادم. سبحان الله، راكم تشوفوا خاوتي عجائب الدنيا كامل راهي في التيك توك. وزيد علاش راكي دايرة في روحك هكا يا بنتي؟ معليش معليش، خيره في غيره، وربي يعوضك بواحد خير منه. Malgré ما على باليش على حسيتها من هذوك اللي يخطفوا الرجال على نساهم. صبروا نشوفوا فيديو واحد اخر تبان فيه normal. هذا الشيء تركيا، هذه اللي حابين يروحوا يتزوجوا في الترك، هم العباد اللي تلقاهم تماك. Bekliyorum yollarda Sar beni öz kollarına. شوف يا الربطانيه وجهها ب2 كيلو ماكياج، من قوة les doses ال fond de teint نسات la couleur تاعها الاصلية. والله غير تحسب راهي دايرة masque direct. شحال عيانه ديري الماكياج وتبقاي تشبهي الجلول جارنا. استناو نعطوها la chance التالية، بالك نلقاو فيديو يصلح. اوه هذا الشيء خرجنا راجل، وانا من الصباح وانا ما قدرتش انا صاي. سربوا لي كاس جافيل باش نشربوا له كامل ونتهناو من جدو. عبالكم راح نقول لكم نشربوا انا منيتكم نخسر حياتي على جال واحد ما عنده حتى فايده في الدنيا. هذا يليق ندفنوه حي. بالك يجوني هذوك التعليقات تاع ما تحشمش تعيب على خلق ربي. خلق ربي دوك ربي خلقك عبد normal حي ترزق، ترجع روحك crocodile. يا خلونا نسكنك في عقلك حتى نكملك. يا بختي يا خذا يا قيتي يا لالا. نورلك شكون انا وش نسوى. يا عمري، شكون هذا اللي تسكن له في عقله؟ كان يسمعك يروح يسويسيدي بدون نقاش. شفتوا les gestes اللي راه يدير فيهم؟ 106. يا اخي حاله يا اخي. اوي ثاني ثوا، تراك ما تسوى والو. سقم روحك راك راجل، ولا جاتك الرجله صعيبة روح قدم استقالتك، نبعثوك للجنس اللطيف. Déjà هما ما يقبلوكش معاهم، تقاعد بيا. وزيد راني remarqué بلي تيك توك بدا يتعمر بالجور تاع هاد العباد، ولاو يبينوا في رواحهم وجههم صحيح، كي ينتقدهم واحد ولا يغيظهم الحال. كيفاه؟ ويقولوا هذيك الجملة اللي يقولها الزعيم تاعهم هما. وانا نقول لكم انتم باردين باردين ما حوفوا. واش يجيك من مقلوعين قلب كيما هذا؟ الله يهدي ما خلق. على بالي ما كنتم فاهمين والو خاوتي، ولا غير ما انا كيفكم ماني فاهم والو. هذا غير stagiaire دخل جديد وراه يتستي في الحالة كيفاش. ولا غير مواهب كيما هذه عيب تتهمش في هذا البلاد. بعد يقول لك علاش ما يحبوش الرجال. السيد قاعد يشطح في فيديو فيه 3 دقائق، كان غير يشطح شطحة كي الناس. Mais باين هذه غير سخانه اللي وراه صرعته راه يدير هكا. ما تخرجوش في القايله خاوتي، ولا غير يصراكم كيما هذا البنادم. وزيد كان غير تتسنى كاش غنية شابه هكذا، الواحد كيما يكونسونطريش معاك يكونسونطري مع الغنية. المهم حبيبنا ربي يجيب لك الشفاء ان شاء الله. اقسم بالله من غيرك ما عنديش، من غيرك ما نبغيش. صافي. عليك ما واش بيه تيك توك هذا الايامات تعمر غير بالمهابل، دايرين فيديو بلا اغنية، ياك كي يجي publier vérifier. ما عليناش يا سيدي. بصح واش هاد حركة الاغراء اللي راهم يديروا فيهم؟ خرجين لسانهم تقول شي لفعات راهم يديروا في تيك توك، ويوم وجوههم يبانوا لفعات. سقموا رواحكم كيما اختكم الثالثة، قصدي خوكم. والله غير sérieux، هذا ما محله من الاعراب، شغل مشبحين به la vidéo. شوفوا هذه كيفاش انطلقت مع التالي. عليك ما عليك. Bizarre, dégueulasse. يا اخي عقاقني يا اخي. اسحق، قول له قول له قول له انت صاحبي، انا zéro وانت dix، بصح انا راجل وانت رخيص. راجل بعيد صحقروه والرخص تبقوا طيبه. يا ولد راح تلعب بعيد، راح على بالك بلي هاد les statues والشرات حبسوهم في 2013، وكان جيت تشوفوه ما تلقاه يشري على حتى واحد تاع زعما شوفوني يا ودي نعرف نقصه. ولاحظ بزاف فيديوهات من هذا النوع تاع يضربك بشره ومن بعد يدير معاها غنيه. انا zéro وانت dix، بصح انا راجل وانت رخيص. فهمت زعما واش يتخيل رواحهم اللي يديروا فيديوهات هكا، وهو كان يدخل عليه باباه يوري له الشرات هذو كيفاش. اسمع يا البوبون، قبل ما تحلم الطير ريقل مشيتك صاحبي. يلعبنا وماركينا يا وخرجنا لاباس بلا بلا. يا حسرة، وراه القفله يتحبس الفيديو. وفينا مزية. اروح انا مصبر نحوس عليك وانت حاجب لي في الدار كل مره. كنت تفضل. تفكرت l'équipe، كنت حطيت لكم story في اليوتيوب، قلت لكم نتوما كلاشيو لي هذا البنادم، تعليق لي يعجبني نحطه في فيديو. صراحة بعد ما قريت تعليقاتكم خلعت، على بالكم ما كنتش عارف بلي l'IPCA في مدرسه في القصف، والله غير نستعرف بكم. وافضل تعليق عجبني هو تاع حبيبنا يا اشرف، قل له بلي انا راجل وماشي رخيص كيما انت بشعرك اللي صغير تاع بوس والحيس. انا بالميمي صاحبي بالقارني هو يتبع فيا يعني قبر فيا يا سطر سطر. الله يعطيني الصبر تاع هذا حبيبنا، كيفاش قدر يرفد البقرة الضاحكه بلا ما تصرى له حاجة. بصح ولا غير sérieux l'équipe، سيد في زوج مطارق وهي دير 10 منه، بصح رفدها، باينة داخل قلبه راه يقول الحمار صبور، انا صبور. الحمار وفي، انا وفي. الحمار مظلوم، انا مظلوم. انا حمار. اصلا شوفوا غير رجلو تنمو، العرق راه تبوشه والدم راش يمشي، راه قريب يطرطق له، وزيد راه داير plate في يدو. تسمى انت كلمة حمار تليق بك والله. روح نجيبوا حاشاكم حمار واحد اخر. هدرتوا على الهجالة، الهجالة بالبلعة دارها. هدرتوا على سواد السعد، سواد السعد عندكم. كل حاجة هدرتوا عليها، ما طلقتوا حتى حد. الهضرة الشابة كاع ما تقولوهاش. كيفاش الهضرة الشابة؟ واش حاب يقولوا لك برافو راك في القمه وانت قدوة الشباب، déjà كي راهم يقولوا لك ربي يهديك راك مليح. الهضرة اللي يطلع لك المعنويات تاعك ما تقولوهاش. يا عديان النجاح، يا عديان النجاح، يا المقهورين. حبس حبس، منيتو هذا شكون راح يتقهر منك انت؟ اذا شفت الناس تهدر عليك c'est-à-dire راك غايظهم، هذا ما كان. وزيد واش من نجاح راك تهدر عليه وانت يتبعوك غير لي كيما انت؟ كي يكون عندك public كيما l'IPCA تماك سمي روحك ناجح. زيد نعطيك نصيحة مني كفاعل خير، باش تنجح ما تهتمش للتعليقات السيئة، parce que انت vraiment تستحق الأسوأ. وقلت لكم هيام تكمل معاكم ونكمل معاكم بإذن الله يا أيها المقهورين، وراني في داري ومع السبعة تاعي، ما شاء الله ما شاء الله والله. مسكين ما يفرقش بين السبع والفهد، زيد كان جا تاع صح راكلك من ذاك الوجه. يا خميس خش انا حكمك نقطعك. هذه grande dédicace المرت مرتي، زوجة مرتي، صاحبة ام مرتي، ربي يحفظك نسيبتي العزيزة. Joyeux anniversaire ليك، happy birthday to you هذيك، ولا قبل سنة وتعيدي وتزيدي وما تجيبي والو ان شاء الله، ربي يحفظك وحيك بوكي نموت عليك. هي سي محمد راك اختصبت لغة الناس يا اخو، وزدت معاها لغتنا الهضرة وتلفت له يزا. هذه grande dédicace المرت مرتي، زوجة مرتي، صاحبة ام مرتي. هذا لازم نعاودو نفلاشيو له مخه من دار جديد يا خويا. اللي قدير مدرسه وحدك نتايا تعلمنا فيها هذه اللغة تاعك، parce que راني سمعت مصطلحات جديدة اليوم، happy birthday to you وحيك بوكي. مليح، على الاقل كاين ناس هكا يعلمونا صوالح جدد. نزيدو نشوفو كاش فيديو واحد اخر. اي هذه spécialement dédicace للناس بجاية c'est-à-dire 03، رانا جايين عندكم اليوم، هل من تحريب والله ما كان والو، نحن نحبكم كثيرة. كاش تحريب c'est-à-dire كاش ترحيب، ما نقول لك spécial dédicace ليك صاحبي، وراه محرب بيك في جبايه اي وقت شبعوك خطاب. واش وقيل عندك حبيبنا انت ثاني؟ غير روح شوف فيديو واحد اخر sinon تولي تهضر كيما هو. يا ربي عطينا على حساب قلوبنا، قلوبنا بويضين حليب. انا خلاص قلت لكم هاد العباد راح يهبلوا يهبلونا معاهم، ما لقيت واش نقول لك من غير ربي يجيب لك الشفاء وتشو صحيح ويزيد يصور في روحه ثاني. روح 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 تقش اختك يهديك ربي، خليك من اللعب الصامت هذا. واكدوا لي غير على السيد اللي جا زوره السلعة. وفيديوهاته كامل هكا، هذا البنادم يبان لي رايح فيها كاع. نحكي المرجع، نحكي لها كل شيء. Oh my God, wow. راجلك يبغيني، راجلك يعشقني. رجل من هذه اللي يعشقك ويبغيك؟ انا ما فهمت شكون المهبول هذا اللي يعشقك وانت وجهك تخلع به الموتى normal. وزيد ما على باليش على حسيتك تقول شي هارب من فيلم تاع زومبي. شوفك قاعد يحصر في روحه تحسب راح. يا خويا روح اقضي صلاحك ورجع كمل la vidéo. لا دخلت قلبي شكون يخرجك؟ دير اللازم، غيب شوية روح تكلم مع عينيا كونك فاهم يا ماما، انا ليك وانت ليا. العجايز هادو اللي يديروا التيك توك يحيروني، تلقاها كبيرة على يماك قالها virage وتموت ومازالها دير في التيك توك. واش راكم طابعين؟ مثلا انا جاب لي ربي شوفوا لها هذاك الحاج تاع الشلف وصاي يتوالموا، سبحان الله. سيدي يا خالتي، نسيتي روحك بلي كي دايرة الفلتر، حتى المكياج ولا هارب لك من وجهك. تحطوا روحتيكم في مواقف محرجه ما فهمتش علاش. يا دير في بالك اذا كراشت فيك هذه الحاجة غير شوف من ترمي روحك، parce que من حطتها تبان تاع عقاقير وهذوك الصوالح. يا ودي الله يهدينا، تيك توك هذا ولا صح مرض، ربي يجيب الخير وصاي خاوتنا. mais حنا نبقاو جايبينها toujours وراهم كاش ما نقصوا شوي فيروسات. انتم ما عليكم غير بال partage، ابعث هاد la vidéo لصحابك يضحكوا معاك. ولا عجبتك حلقة اليوم دير j'aime و abonner وفعل الجرس باش يوصلك جديد تاعنا. تابعوني في كامل les réseaux sociaux parce que نحط لكم من ذاك ستوريات ونحكيو مع بعض، الروابط تلقاهم تحت هاد la vidéo. انا نقول لكم تهلاو في رواحتكم وسلام.